بابا أنا لازم أعطيها هدية لأنهار، بس ما عندي هدية، شو بدي ساوي إلي؟ إذا ما عندك شي هدية مناسبة إلها، على القليلة إنك بتحب أختك. وينك بيلو؟ تعال لهون، تعال لعندي. روح قول لأنهار تربط لك. لا أنا ما بدي إياها تربط لي الخيط. شو فيها إذا ربطت لك الخيط هي؟ لا أنا ما بدي إياها تربط لي الخيط. بس شو المشكلة إذا هي ربطت لك إياه؟ لا أنا ما بدي إياها تربط لي الخيط. يلا. لا أنا ما بدي إياها تربط لي الخيط، ما بدي إياها. بس ليش ما بدك؟ ما بدي إياها تربط لي الخيط. بيلو ليش خايف من ربط الخيط كل هالقد؟ طيب أنا رح أطلب إنها تربط لي الخيط، بس إذا وافقت تربط لي الخيط خلي خالته فاتن تربط لك الخيط. يا أزعر. شو هالحكي هاد؟ خود أعطي هي لأنهار. تفضلي هي الهدية إلك أنهار. أنسة نيشا، أنسة نيشا، تعالي بسرعة. شو القصة؟ أنت تعالي بسرعة، تعالي معي فورا. قولي شو القصة؟ لازم فرجيكي شي. لك شو القصة؟ تعالي يلا يلا. أمال وين؟